هلا، شوفوا احنا اليوم وين؟ بالحديقة. طبعا هاي حديقة، يعني هو مثل المكان الخاص بيك، يعني تشتريه وتقعد بيه، يشوون بيه، يقعدون بيه بالصيفية. دايما دايما كلها نفس الشي يعني. واكو مكان للقعدة، هذا يعني بيه حمام ومطبخ ومكان للقعدة ومخزن. شوفوا يا تعالوا. هذا المطبخ. عن شوقي المطبخ. طبعا بعدنا هسه نرتب شوي شوي بيه. وهذا المخزن، وهاي توتة. بس هنا بس هاي مالتنا. سفيان هاي شنو هاي؟ هذا مخزن درجة الحرارة إلى 17 إلى 19% لازم نخليه هنا، يعني مال الزرع يعني. ايوه مخزن باعي زرع، يعني هاي خس وكرفوس بتيتله. هاي شنو ريحة؟ اوف. اي هاي بخو، هاي سحارة بوخة. بوخة اي. هذا شنو هذا زارعين؟ لا زرع ما اعرف، هاي كرفوس، عندنا ريحان هناك، هذا فجل. ها. اي والله. هاي شنو خوش والله. وهاي الباب مال المدخل، هذا المدخل مالتها. وهاي المرجوحة، هاي المرجوحة مالتنا مو؟ هاي المرجوحة. طبعا هاي المشاوي وهم ديشونها من برا. وهاي الزلاطة سويتها بس السكينة مو حادة يعني حيل. وشوي نظفنا من الحديقة، رتبت شوي من المطبخ هذا متشكلم، بس يلا ماشي حاله. هاي مرومة كملت المشاوي، هذيك المشاوي كملت. هسه قاعدين رجعنا تعبنا لان نظفنا الحديقة ورتبنا شوي بيها، بننتظر المشاوي شوية. هذا الدهن باوع، هذا الدهن عطبها نتعطب اليوم. شو تريد بابا؟ خلي تروح الدهن، خلي يروح. حلواني اليوم. حلواني قوي. ضربناها زوبه ما خلينا شوي نظفناها الحديقه اليوم ترى. هر زمان، قصة هر زمان. قاعد هنا لو برا جوا؟ كيفك؟ اخاف جهالي ما عمود زابير. توتة توتة المفتاح لا يضيع، المفتاح لا يضيع. امشي. طبعا احنا طالعين جولة نتجول داير مداير الحديقة. طبعا هاي كلها بيوت مال عالم، حدايق. شو حلو. تعال هات هذا توك توك. جني ذني عبالنا عندنا وليمة. يلا توتا شمريلها. اللي تحصل من النخل دي ويك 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 ويك. ما يريدن صغار، يريدن كبار. تعال هنا يمي قعدي. تعال خفيف. بعد جد حلو لونهن، فسفورية. شنو السمك حيظل نايم؟ وهاي بعد تدور جوعانة. توتو وين صمونتك؟ قام يوخوخ، قام يوخوخ. دوب خل تجي، مو دبيته كله بالقاع ما نشوفه. جني. هذيك شبيه طنقرت، هاي تاكل على السريع. الزمالة. حلوات. شو هذا ما يمشي السمك، شبيه واقف هناك متجمع عنده اجتماع شنو؟ تروحين؟ ها؟ يا ماما؟ يباش تتوقعين. تابعي توتو، تابعي سمكة تسبح ويا البطة. ايه. يلا حبايب، bye bye، ان شاء الله نشوفكم فيديو جديد. bye.